ترى انا العب خفه واسوي سحوره مو بجدي، واللي عجبه السحر مالته خلي يعطيني فلوس. والله حبيبي انا ما احب السحوره. والله يا قلب انا قلبي خلصان من السحوره، شوف ذول الولد. تعال تعال شوف، اذا السحر مالتك ما عجبني انا راح اعطيك فلوس، بس اذا ما عجبني اصبغ شعرك كله ابيض. ومو بس هاي، اخذ الجنطه من عندك ترى. انا موافق على ذني شروطكم، بس انت طلع ال 25 مالتك وانت تطلع موبايل مالتك. ها. هاي 25 مالتك. انت مش هذا الموبايل هيك، انت مش الفلوس هيك. غمض عيونكم. اول شيء راح احول هذا التليفون 11 Pro Max الى 17 Pro Max لون برتقالي، راح احول هذا 25 الى 50,000. انا هسه اريدكم تحسبون لو عند الخمسة. 1 2 3 4 5. شنو هاي تليفونك؟ شنو لك يا هم باطل؟ فلوسي. ها انت اخذ. اقول لك ما شفت هنا طفل هيك فات من هنا؟ زين الحلاقة وين؟ الطفل وين؟